السلام عليكم المشاهدين ديالنا العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى لكم تكونوا كاملين على خير وبخير وما ناقصكم حتى شي خير والصحة جيدة يا ربي. كي دايرين مع شي حرارة، مع شي شموش، كاين شي تباحر. حنا خوتي باقي ما وصلناش ليلو، والله العظيم شهر 8 قريب يدخل باقي ما وصلناش ليلو وحنايا حداه مع طرفو. المهم كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى لكم كاملين تكونوا على خير وبخير وعائلتكم وحبابكم اللي عزيز عليكم. وهذيك اخوتي اللي كنت معكم في الاول ديال الفيديو، هذاك راه سكر glace، سكر كراميل كنديروه باش ندير flan. هي هذه مرات ولد عمي جات عندي مازيلار حتى جات عندي كتشرح لكم، هي اللي دارت لي flan. دابا هي خوتي غادي نكمل لكم التحية ونكمل لكم السلام، وكنشكركم بزاف على البصيمه ديالكم وعلى التفاعل ديالكم معنا. ورحنا خوتي مقصرين بحقكم، ما كنحطوش الفيديوهات اولا، ما كنتابعوش دابا بزاف. من هي خوتي كانت التحضيرات ديالي، من هي كندير شي حفيله لبنتي، حيت انا راني شاركه معكم كلشي خوتي. كنت درت السبوع سميت غير سميتو، ما درتش الزرده، الحفيله حفلة وصافي. ودابا عاد جا الوقت ديالها، الوقت مناسب باش نديرها. كنت نتمنى الوالدة ديالي في الخام مسكينه ما جاتش، عيانه شوية مع السكر ومع الحرارة وداكشي ما قدرتش تجي. قالت بنتي تتبرد شوية الحال دابا نجي لعندكم. الله يخليكم والديكم والعزيز عليكم اخوتي. وهذه هي نهار جديد وفيديو جديد مع اختكم فاطمة ونعيمه. دابا كندير تحضيرات، كتقول لكم هنايا عندي هنا 9 ديال البيض ميح البيض، 9 ديال ميح البيض، هاي كتشرح لكم. وحنا خوتي ما خليتش الهضرة من حيت علاش الصداع خوتي، عندنا العيال الضياف وداكشي والحركة والصداع. هذا صفر البيض، 9 ديال صفر البيض، وعندي 8 يطرو ديال الحليب، و30 flan caramel، 30، وزدنا معاهم التشينوس حيت هي ما جبرتش عليا تقلب، زدنا معاهم التشينوس حتى هو كيجي زوين معاهم وكيعقدها، كتجي معقود ال flan كيجي معقود. هذه crème pâtissière هو لالا، هذه 4 4، ما جبرتش هادشي اللي جبرت. هذه 4 4، هذا يطرو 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 3 لتر مع هاد 4 4، 8 لتر ديال الحليب، 8 لتر ديال الحليب اخوتي. وهادو عندي هنا 8 10 ديال اللاطات، كنت راني داير 8 دابا درت 10. ها هو اخوتي السكر كنخليه وكلشي كيعرف، خواتاتي المبتدئات وصافي، اما كلشي كيعرف تبارك الله. واللي هذا flan كيجي اخوتي كيحمق، اللي بغى يديرو في الدويره ديالو الصراحة ربي كيجي يا سلام غزال لذيذ تبارك الله ما شاء الله. زعما الصراحة flan spécial، كدير flan spécial. حنا كنديرو معكم flan وشركنا معكم flan وعاودنا بحق ما كنديروش هاد الطريقة هذه، ما كنديروش فيها بزاف القوام حيت كيطلب بزاف القوام اخوتي. هاد ال flan هذا، ال flan هذا فيه بزاف المصاريف، ودرتو للحباب وفرحت بيهم، واخا هكاك ماشي غالي كيعجبنا كناكلوه كامل، كيعجبنا بزاف، كيجي غزال بحال la glace. دابا خوتي دارت واحد Nestlé، انا غير قطعت اخوتي سمحوا لي، دارت واحد Nestlé واحد لتر د الحليب ورونات مرونات مزيان مع بعضها بالدراب، ضرباتهم بالدراب اليدوي تتخلطوا. عاد غادي تبقى دابا تكب الحليب وتكبه لالا. وهاد Nestlé جبت 3، جابت 3 ديال Nestlé، هي مشات سخرت، واخا انا كنت مسخرة شي حاجة بسيطة بحق هي زادت مشات سخرت، هي مشات جات السخره بيدها باش تعرف شنو كدير. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم ومن الاعجاب ديالكم والدعوات ديالكم معنا. كملوا هذا الفيديو من الاول حتى الاخر، فيه ما يتشاف، فيه مستفيدة، بنادم يستافد، حتى واحد ما خلق معلم، واللي بغى يتعلم شي حويجه يتعلم لا. وحنا خوتي غير سمحوا لنا ما كنعملوش العبار كيما هي، كيما انا، كيما خوتي كاملين، ما كنعبروش، كنديروا ميزان عينانا في ميزاننا. وها حنا خوتي دابا حنا هاد العائلة، حنا هذه كتكمل هذه، اللي ما عرف شي حويجه كيكملها الاخر، وحده كتكمل وحده، واللي عرف شي حاجة كيديرها. كنزه راه شاركت معكم اخوتي الحلوة هذه، دارت معكم flan، فاطمة غادي تطيب. المهم تابعوا الفيديو ديالي من الاول حتى الاخر وكملوه، البصيمه ما نساوهاش، والتعاليق ديالكم مزيونين. وهي خوتي هانتوما غير ركزوا مزيان، اللي باغي يتعلم ويشوف هاد flan يركز مزيان على المقادير اللي تما. الا غلطت انا ولا نسيتكم ولا ما، انا خوتي فيا النعاس والله العظيم مدوخه بالنعاس. دابا الفيديو تاكز هادشي عاد باش نبقى ننزل الفيديوهات، حيت ما كنجبرش لي مونطي لي ولي صايب لي هادشي، كلشي كنديرو لراسي. نتمنى تسمحوا لي وتقبلوا عليا وتكملوا هذا الفيديو من الاول حتى الاخر. ها هي خوتي دابا كدير flan ديالها، هنا عندها 30 من هذيك ال flan اللي قلت لكم وديال التشينوس. ايوا وتتكمل معكم الشغل النهائي. هي ماشية معكم دريجه بدريجه. كنسلم على خواتاتي المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن، خوتنا الجزائر، العراق، تونس، دول العرب كامل من طنجه للقويره. وهذه خوتي ما عندها حتى علاقة باليوتيوب الصراحة، ما كتبع يوتيوب ما والو. ملي درنا اليوم ملي كتجات عندنا حال عام قبل ما نديرو اليوتيوب، ديك الساعة ما جات مشغولة حتى هي مسكينه، وحتى هي عيانه شوية. هي كتسكن في ازيله، مرحبا بها، راه المرض ولد عمي، هي من العائلة ديالي وراجلها من العائلة ديالي، كلشي عائلة تبارك الله والحمد لله يا ربي. وكبرت بيا وجات لعندي، وديما كتجي عندي في وليداتي، جات عندي في وليد بدر الدين اللي كيبان معاكم راه بحال ولدكم. عاوتاني دابا البنيته هادي. المهم هذا الفيديو كنعمل لكم كنشرح لكم فيه التفاصيل كاملة هانتوما خوتي. وداك flan اخوتي حكاتو مع السكر، درت غير 3 معالق السكر حكاتو معاه، من حيت علاش الا خليتوه كيبقى محبب كيبقى مكور. خواتاتي اللي هضروا معايا النهار في التليفون في الخاص وطلبوا مني flan، نتمنى تكملوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تعرفوا التفاصيل وتعرفوا شنو كاين وديروه. نتوما ما تضعفوش المقادير، من يدير على قد حاله. هذه خوتي 9 ديال الملح البيض، ها هي كتضربوا بالضراب، غتخبطوا تما طحيبطوا ديزو. غنمشي هكا خوتي معاكم كيمشي هذا الفيديو. سمحوا لنا خوتي الا سمعتوا شي هضره العيال، انا راني كنمونطي من مور الكاميرا، ما بقيتش كنهضر بالصوت من حيت عندنا العيال ما كيعرفوش في هادشي وما كيرصاوش. سمحوا لنا وصافي. والله الا عييت هذا الفيديو مونطيتو وعاودت وعاودت غير باش داكشي يوصل لكم التفاصيل بالضبط وتقدروا تفرجوا على خاطركم وتعرفوا الهضرة وتعرفوا داكشي تفهموا. راه قلت لكم كنهضر معكم عيانه بزاف. الدعيوات ديالكم والتعاليق ديالكم مزيونه خوتي، وكاين الفيديوهات راه الصراحة ربي والله الا كاين ما يتشاف فيهم، نقدروا تكملوهم من الاول حتى الاخر. هذا خوتي قلت لكم هاد flan يعني كلشي حلو. هي غادي دارت غير 3 المعالق السكر، هذا اللي دارت باش تحك داك ال flan ما يبقاش محبب داير كويرات، حبيبات ديالو يبقاو في الحليب مكبدين، هي حكت بهم السكر. وهذا الشيء كنشرحو لخواتاتي المبتدئات واللي ما عمرهم ما جربوه، والبنيتات اللي واقفين على الزواج غيكونوا بوحدهم ساكنين، ما علاش لا يديروا حاجة لراسهم، يديروا التحلية لراسهم، كل هذا يستافد من هذا. وتا واحد اخوتي ما خلق معلم، وحتى حنا غير كنتعلموا ومازالين كنتعلموا. وهذا خوتي ها هو السكر كراميل دارتو جا مزيون الصراحة والله العظيم. ها هو اللي كانت كتحرك معكم، خلاتو على البوطه مهيل حتى طاب على خاطره، وهي كتحرك فيه باش ما يجيش مر ويجي حار. هي عاد قدرت تبارك الله قدرات، بقى منين قلبنا ال flan جا فيه زايد. ومني كدير اخوتي flan على البوطه يطيب، كتقصر البوطه وكتبقى تحركي بشوية بشوية، تحرك مستمر باش ما كيلصقش في القاع ويلصق داك ال flan ويطيب قبل ما يطيب على خاطره ما يجيش زوين. كتبقى تحرك البوطه مهيله وهي كتحرك فيه، مرة مرة تدور بيدها فيه كتحركو حتى كتسالي. المهم تيطلع الغليه، ملي كيطلع الغليه كطفي عليه حيت فيه البيض وفيه داكشي، ملي كطلع الغليه كطفي عليه. وحنا ماشيين معكم اخوتي دقيقة بدقيقه. ها هو اخوتي في خواتو، كنت غندير غير 8 حيت انا حاسبه على 8 الطبالي سقط عملت 10. نتوما مالي الخير اخوتي، دابا درت 10. كلشي ياكل، الوليدات الصغار ياكلوا وحنا ناكلو كاملين ناكلو، علاش لا. هانتوما اخوتي كيجي زوين والله العظيم، كيجي زوين، كيجي بحال la glace، كيجي زوين وخاطر قاصح، كيجي صراحة على مزويناتو. جربوه ما غندموش عليه، اللي جربوه والله ما يندم عليه. ويبقى خوتي حتى سيمانه في الثلاجة، يبقى عادي، يبقى حتى سيمانه في الثلاجة. وحنا درناه نهار قبل ما ندير انا الحفلة، درناه حتى الليل بحال درناه مع ديك 10 د الليل، وخليناه بايت بلا ثلاجه بلا حتى شي حاجة، تقربوا يجيو الناس نعشيهم عاد درتو في الثلاجة. ودابا خوتي جيت معكم نوريكم الخزانة ديالي في السطح. هانتوما خوتي على قد الحال، احنا غير عندنا الصاد، ما عندناش الطبالي، مثلا نطلب الطبالي وكراسه وداكشي. كريت خيمة على قدي ودرتها في السطح بالكراسه ديالها. ما منا يجلسوا في البرودة، ما منا فريجه، ما منا خزانه. المهم شدت عليا بزاف د الحاجات، والحمد لله اخوتي ما يجي عندك اللي يبغيك، ومرحبا باللي جا لعندي وقبل عليا مرحبا به. واخا اخوتي النص د العائلة ما جاتش، لا مع عائلة راجلي لا مع عائلة الوالدة ديالي، حكم حنا بعادين، الشمال بعيد وما كيجيهم البعد، كل واحد في الظروف ديالو، كل واحد في الخدمة ديالو، اللي كان عنده اللي ساكن على برا في العروبية عنده الفلاحة، واللي ساكن في مدينة بعيد. المهم كل واحد الظروف ديالو، اللي جا مرحبا به واللي ما جاش يعاود ان شاء الله الا كتاب دابا يجي. هانتوما تشوفوا خوتي الخزينة جات على زويناتها. وانا خوتي ما غنعدلش داك الحنايه اللي كتحني البنيتات في الاخر، الصراحة ربي ما درتهاش وما درتش دي تجي. انا درت غير واحد ال bâche عادي جابوه العيال اختي، تفرجنا به وضحكنا به وتهاودنا وفوجنا وفوجوهما، والحمد لله على ربي اللهم لك الحمد. داكشي داز على مزويناتو، داز على كلشي هو هذاك. وهو خوتي تشوف كيفاش كيجي flan، هو كيفاش جا غزال والله العظيم. دابا كتزوقو باللوز effilé ودرت له الديسم، نسيت اخوتي هذا اللي درت غير الدلاح والبطيخ والمناضه. نتوما مالي الخير. هو دابا انا وريتكم غير التالي ديال الفيديو ديال ال flan اللي دفعنا، حيت اخوتي هذا درتو انا قلت لكم درتو نهار قبل، ولكن دابا هذا الاخر ديالو وريتو لكم درتو في العشاء. المهم انا نعطيكم فيديو نتمنى تكملوه من الاول حتى الاخر، والتعاليق مزيونين. الله يجازيكم بخير اخوتي، وقبلوا علينا الا جا الصداع في الفيديوهات ولا سمعتوا شي تبرزيط، راه عندنا الضياف والدنيا شوية مخلطه، وعندنا وليداتنا مازال الناس كبير ما كيعرفش في هذا اليوتيوب، عندهم غارات كيتهاودوا عفويين عشوائيين عادي، ما كيعجبهمش الله على هذا الشيء. وهذا كان الفيديو ديالي flan وديال الليلة الاولى ديال التحضيرات. والسلام عليكم اخوتي، الى الفيديو المقبل ان شاء الله يا رب.